لا الصواريخ مال ايران نقعد وياك هنا بهذا الاستديو؟ لا، حتى اذا ما موجوده، شنو يعني هنا؟ يعني تريد تقول ايران متفضله علي بقعدتي هنا؟ أنا بالنسبة لي؟ ايه؟ اي نعم. بالنسبة لك متفضل عليك ايران، طبعاً. بس ما متفضل علي. عندي جيش وعندي شرطه هم المتفضلين علي، عندي شعب هو المتفضل علي بحمايه هذا البلد. شعارات مع كل احترام. لا مو شعارات. هسه راح اذا ايران متفضل عليك خلي ايران متفضل عليك. لا. خليها ايران لا. متفضل عليك. كمل حكاية، العفو. اي، وانت تقول متفضل عليك، خلي ايران متفضل. بالواقع العفو، مو شعارات. هسه انت حكيت، العفو. إيه؟ حكيت وما عندك حجه تتحمل ايران. على شنو؟ بينما انا راح اقول لك المؤسسة ما حد يتفضل علي استاذ علي. انا عندي جيش وعندي شرطه هو يحميني. من هو؟ انا بلد، انا العراق عندي جيش وشرطه. ايران شنو؟ يعني شلون؟ دول العربية شنو؟ لا شلون يحموك؟ امريكا شنو؟ لا شلون يحموك؟ شنو امريكا شنو؟ لا. انت نسفت كل التضحيات العراقية. ماكو. هنيئا لك ايران. ماكو حكي. لا. لا شنو؟ لا تقولني ما لا اقول. انت تقول، انت حكيت عن دور ايران حمتني. لا فد لحظة. لا. انت تقول استاذ علي. لا، هذا خطاب شعوان. لا مو شعوان. لا. اولا فد لحظه. خطابك التبعي. انت الان لا اسمح لي، كل الشرف الايران ايه تبعوا بكل شرف. إيه خلاص هاي ان اكرمكم عند الله خلاص هاي. اذا عندنا دين فان اكرمكم عند الله اتقاكم.